Give me water, please. عرفت دابا شحال ديال الطريق ضربنا؟ ما يمكنش، بعد المسافة شحال طويله. جبت هي هادي باش نعاون، راه بزاف. دابا plan 40 درهم راه جيبها من هنا. الله يهديك. دابا بكم في اسبانيول، خصني ضروري غدا نكون في فرنسا. غندير نخرج من هنا نمشي. جايبين لنا من تطوان. اللي شدينا هي هذه، واخا سمحنا في التسافيره وسمحنا. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، مدينة جديده، تحدي جديد، تجربه جديده. هذه المرة هذه ما كاينش بوحدي، كاين معايا الدراري صحاب. فين غاديين؟ غاديين في سفرية ولا trip. المهم خليني نقول لكم بعدا مرحبا بكم معنا في مدينة تطوان. كيفاش توصلنا لهنايا، داكشي اللي غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا، وغتشوفوا معايا التفاصيل ديال الناس اللي جاوا معايا. يلا خليكم معايا، let's go. دابا ال plan، قبل اي تسافيره خصني ندير ولا اي trip، كخصني نشوف الطراج اللي باغي نمشي له، ياك؟ دابا ال plan هو ان الطراج اللي باغي نمشيو ليه مخربق. بغينا نمشيو لتطوان، من تطوان غادي نمشيو في حصل نهار بحال واش بغيت القمار وهاد، واخا ماشي وقيته ديالو هادي، ولكن حنا بغينا نعيشو داك ال vibe. ودابا المشكلة الكبيرة فين كاينه؟ ماشي في اننا غنمشيو ديك البلاصة ولا، المشكلة الكبيرة هو في هذا ال bagage اللي عندي. عندي واحد ال bagage راه ما يمكنش، راه لا يمكن. ها عندي هنايا خلاص ال pile ضروري منها، عندنا ال baffle، عندنا power bank، عندي هادي ها sacochage ال sac، عندي ال tapis، عندي الكرسي، عندي la tente. هي la tente راه قداش ما يمكنش. ودابا ال plan ديال هاد التسافير ماشي غير بوحدي غنمشي، mais معايا الدراري صحابي. الدراري صحابي غادي نتلاقاهم في تطوان، ياك؟ وفوقاش غنقلع انايا؟ غادي نقلع دابا مع الوحدة د الليل ولا الجوج، حيت ندير ال car. ما حيرتي الثقل، ما حيرتي ال trajet اللي متلفني، اش من trajet غندير، ما حيرتي الدراري اللي غنتلاقاهم تما ولا. المهم عندنا ما نديرو، هادشي اللي غادي تشوفوا معنا. كملوا معنا الرحله، هادي غادي تسمى رحله ولا فيديو. المهم كملوا معنا، غادي يقدر يكون جزء واحد، جوج ديال الاجزاء. المهم ما عليكم نتوما غير تكملوا معنا هاد الرحلة هادي. دابا عندي مشكل ديال هاد ال bagage، تخيل معايا دابا la tente قداش. دابا هانتوما la tente تهزات، ياك؟ la tente تهزات ال sac كامل. فين غندير ال tapis؟ فين غندير الكرسي؟ زيد على هادشي خصني ندي معايا حوايج، كنهزها هكا بين يدي واخا هي ثقيلة، ياك؟ كريسي كرسي كرسي ال sac، donc مزيان. بقاو لي الحوايج ديالي اللي غندي معايا ولا غتهزهم لي. فين اخويا سفيان؟ صافي. صافي على بركة الله. الشكيره matériel ديالي هو خميس على حساب البرد واللعيبات. ال sac الراج ديالي. دابا ال plan اش غنقول لكم، واو فاش كاينه التسافيره هادي، التسافيره بالليل. شوف نزل معايا تشوف فين غنمشي، نزل. عرفت شكون غيوصلني للمحطة؟ انت السيد. دابا مع الليل ما كاينش اللي يوصلني للمحطة، جاب لي الله خلا توصلنا للمحطة الحريفة. هانتوما الدبابة، الدبابة الحديد. السي امين، السي امين. الشيفور اللي موصلني للمحطة أحسن شيفور في العالم. طلبتو حاجة وحدة، عطيني نصوق، ما بغاش ما بغاش. شنو نديرو معاه دابا؟ شنو؟ ما عيط ما نطلب، ولكن الغرب الله والو. قال لي حاجة وحدة درت معاك هو أنني موصلك للمحطة. ها هو كيضحك نمرود. دابا المشكلة اللي عندي هو انني شفت في l'application باللي واحد l'application، المهم باللي راه ال train كاين ال car، يا ربي من ال train مولف كنسافر في ال train، باللي راه ال car كاين يا في الوحدة يا في الجوج. ودابا ال plan هو خفت انني ندخل وما نلقاش هذا ال car، donc غادي نقدر نضطر انني نبات في المحطة. ودابا علاش انا مسافر بالليل؟ علاش الليل؟ السفر ديالو زوين، ياك؟ تمشي ما كنضيعش الوقت. دابا الا جيت نسافر الصباح خصني واحد 5 ولا 6، تخيل معايا تقلع مع 8 ولا 6 3 ولا بزاف، نص نهار ضاع عليك. اللهم كنفضل الليل. الليل كتمشي في ال car مرتاح، تقدر تنعس، تقدر تفيق، توصل الصباح بكري. ونتمناو خير، نتمنى انه يبقى ال car بالروج ولا هادشي اللي كان. الكعيه داكشي اللي كنت خايف منه هو اللي طحت فيه، ان ال car ما كاينش. دابا 1:45، الكار ما كاين حتى 4:30 ولا 5، donc غنتسنى في المحطة ساعتين. يا على التشرد. دابا شنو ساعتين ونص؟ واش نعس؟ واش نفيق؟ واش نجلس في القهوه؟ واه دارت بيا الدنيا. تلفت الله حتى تلفت. مشكل يا ربي دير شي تاويل. والله كنت خايف من القيطه الساعة اللي وقعت لي. دابا غنشوفوا شنو غنديروا، غنشوفوا واش نبات في المحطة واحد ساعتين ونص ولا نمشي للقهوه، وحده في جوج على حسب. شديت قهوة جالس كنتسنى. شنو كنتسنى؟ الله الكار. وشتو شتو شتو اللي ما كيقطعش قبل شنو كيوقع له. واخيرا جا الكار. نمشيو دابا راه 4:30، الكار عاد عاد جا، ما يقلع حتى 5. واو بزاف. الله حنا على ديالو. الكار هو هذا، هو هذا ويس. غنحاول نطلع نحط الكار خارج، شدو شي بلايص. الكار قال لنا غيوصل حتى ل 11 الصباح. واه 5 حتى ل 11. شفتو كار خاوي، كار خاوي. sac bagages ديالنا. واخيرا وصلنا الى مدينة تطوان. دابا شنو غنديرو؟ بان لي الجو المهم مريح شي شوية. شنو غندير؟ غادي نطلع للمدينة القديمة باش نشوفوا شي اوطيل كيف ما العادة. الا كنتو عقلتوا على نهار فين جينا، فين كنا متريبين، طلعنا للمدينة القديمة وشفنا اوطيل ب1000 ريال. هاد المرة نشوفوا واش غنلقاو l'hôtel ب1000 ريال ولا قل من 1000 ريال. المهم 50 درهم، 1000 ريال اللي هي 50 درهم. كملوا معايا نشوفوا هذا العالم هذا. دابا ال plan، وانا خرجت من المحطة جاني واحد السيد عنده هوندا، قال لي فين غادي؟ قلت له غادي للمدينة القديمة. قال لي واش نوصلك؟ قلت له شحال الثمن؟ قال لي 40 درهم. 40 درهم راه جيبها من هنا فاصل. الله يهديك الله يهديك. اش كيديروا رجليك؟ كيركبوا بارا ما عندك. دابا وصلت للمدينة القديمة، غادي نمشيو للوطيل في المدينة القديمة. يا سلام على الزناقه الدراري فين جينا لهاد البلاصة هذه. ممكن هاد l'hôtel هذا ندخلو نشوف. السلام. دابا انا في الطور نقلب على ارخص اوتيل ما بين يجيو الدراري صحابي. déjà انا سبقتهم، هما يلا هما راهم جايين. المهم خليكم معنا باش تعرفوا شكون هاد الدراري صحاب، وخليكم معنا باش تشوفوا شنو البلاصة فين غنكري. غير هاد l'hôtel هذا اللي كيطل من هاد الجهة الاخرى على الشارع، mais ما كتبش. غادي نمشيو l'hôtel اللي كنا déjà فيه العام اللي فات، يعني با يوسف. ما عرفتش واش تعقلوا عليه ولا لا. المهم البيت اللي شديت هي هادي، بين 3 الناس رقم 9، كاين position 1 2 3. بالنسبة للثمن 50 درهم للواحد فينا، donc بيت كاملة مقيمة عندنا ب 150 درهم. كان بامكاننا ولا نقدروا نعاودو نيغوسيو معاه ينقص لنا شوية، mais ما عرفت صراحة. المهم حتى من بعد نشوفو كيفاش ال plan. الشرجم ها هو داكشي زوين. النهار الثاني من الرحلة نتاعنا، خارجين دابا باش نتقداو داكشي اللي خصنا في التسافيره، حيت دابا غادي نديرو، المهم غادي نمشيو نخيمو على برا، donc غادي نشريو داكشي اللي خصنا وغادي نشوفو داكشي. المهم نشوف هذا زار. مزيان. عطينا الزيت. الصغير. عطيني شنو بارصة ديما خاسرة. لي البارسا، مدريد مدريد. يونايتد. مدريد مدريد، اعطيني مدريد وبدل لي البارسا اصاحبي، مالك؟ صافي هادي. ديال. صافي دير هادي، دير هادي، زوينه، والله الا زوينه، la chambre الحار، يا سلام. ماشي داك. اصافي، درنا الخاطر العاب، صافي ما بغاش. احسن سفيان. اكبر النظر هو هذا. عندنا هاد السيد هذا باسل ياك، ولكن راه هو كلشي ديالنا هنا، جنود نص ديال الروز ونص ديال بحال في الثمن ديال القطوط. قبيل عندنا الوليد غنمدو هاد البلاصة الزوينه، طبعا اللعيبات، المدينة القديمه، والبلاصه اللي غنمشيو ليها شي حاجة زايدة الخيال بالروح. مرحبا بكم في اسبانيول، اسبانيول. شي كلمة بالسبليونيه: cómo estás عمر؟ gracias، por favor. اللي غنمشيو فيه، البلاصة اللي بغينا نمشيو هو ال 25. دابا جا كاين كل واحد ما بين ساعه، كاين مع الوحده، كاين مع الجوج، كاين مع الثلاثه. حنايا غنمشيو مع ديال الجوج إن شاء الله. حتى السبعه. 7 د العشيه. دابا ال plan، عاد حطنا الطوبيس، بغينا نطلعوا لفحص المخ. واحد الطلعة طالعين يا خوتي، ما تنساوش الا كنتو جايين من هاد البلاصة هادي، عولوا ضربوا تماره، غضربوا الطريق باش توصلوا. المهم تنوصلوا للبلاصه نشوفوا كيفاش داير. عرفتي دابا شحال ديال الطريق ضربنا؟ راه ما يمكنش، واحد المسافة شحال طويله. جبت هي هادي باش نعاون، حيت راه بزاف. سي عمر، فين نوصل؟ واو، شحال ديال الطريق والعذاب اخوتي، العذاب، راه ما يمكنش شحال ديال الطريق ضربنا ومازال ما وصلنا، ما تخيلوش. واو، شوفوا شحال. عرفتوا فين كنا حنايا؟ لتحت، كنا لتحت لتحت. شوف الطريق اللي مازال خصنا نطلعو حتى الجبل الفوق باش نلقاو شي طبيعه. وصلنا واحد البلاصه، لا طير يطير ولا وحش يسير، والمشكلة ان ما كيش تكون تسول، يمكنش. كاين الحجر عليه، شوف غنمشيو تما، بان لي الطيور. فين؟ الجول راه. والمشكلة هو ان الماء ما كاينش في الضلع. المهم غنمشيو في الضلع. عرفتوا شنو لقيت الدراري في هاد الادغال هذه؟ قولوا شنو لقيت وكتفكروا. لا جاني الجا نديرو في شي شوية ناري الضفار خبشني. شوف ما تخافش، اسمع، غنديرو في شوية oui، شوف ما تخافش. لا كتقمش عند بلاتي. ها هو داك كيخرج راسو، ها ارصا ارصا ارصا، بغى يهرب، ما عندك فين تمشي اليوم. فالصاعدا غتولي عشيري. ها شنو بان لكم؟ نديوه معانا، نجيبوه معانا؟ واه فكر. دابا وقع لنا واحد ال plan اللي هو في شكل البلاصة اللي جينا ليها normalement كيجيو ليها الناس في الربيع، حنا جينا دابا في قول في شهر 10، والمشكلة هو داكشي اللي كنا زعما كنتصوروه بان غنلقاوه ما لقيناش. دابا شفتوا على مشكلة الدراري، ديما فين تبغيو تجيو شي بلاصة قبل ما تجيو ليها سولو بزاف والله. دابا انا خليت الدراري يطلعوا يشوفوا يكتشفوا، وناري فكرون ديالي هرب. المهم فكرون ديالي هو هذا، فكرون ديالي امضرة وين لقيت فكرون، فكرون. واحد المشكلة طحنا فيها الدراري هو الماء بالرجول. ديما فين تكونوا خارجين ديروا حساب ديال الماء. ما لقيناش الماء، تخيلوا معايا دابا كنقلبوا في البيار هنايا، جايبين كوردا وبيدو، يلا يلا كنجبدو، راه ما يمكنش. مشكلة الماء مشكلة عويط. العيا، واش كاين شي واحد هنا؟ Give me عمر. Give me water please. دابا محتاجين الماء، كنشوفوا واش كاين شي واحد في هذا العالم. او الشباب، السلام عليكم. كتبنا دابا صوبنا الطاجين، الطاجين واللعيبات كنتسناو باش يطيب معنا. الدراري خاصهم في l'attente كيرتاحوا. دابا ال plan اللي عانينا منه في هاد اللعيبة هادي، ممكن كتشوفوا ال view، صراحة هو view زوين. حاجة وحده اللي عانينا منها هو الماء. الماء والو، الا بغيتي الماء خصك تمشي مور الجبال باش تشوف واحد البير جبد منه الماء، والماء غير صالح للشرب. donc شنو ديروا؟ حيت تكونوا جايين ما عليكم تجيبوا الماء ديالكم باش تجيو تستمتعوا بهاد البلاصة الزوينه، هاد الطبيعة الخلابه. هادشي اللي كاين. طلعت حتى لهنايا باش نشد ال réseau. المشكلة هو ان ما كاينش ال réseau في هاد البلاصه. تخيلوا معايا طلعت حتى لهنايا، علاش؟ حيت ضروري خصني ال réseau، حيت وقع واحد ال plan اللي خصني ضروري انني نرجع بحالي. مشكلة ما كملت السفرية ديالي كيفاش بغيت، حيت خصني ضروري نرجع. فين غنرجع دابا؟ انا كاين في واحد البلاصة راه ما يمكنش، ها لا طير يطير ولا وحش يسير، الخلا والطبيعه. المهم الطبيعة يا ربيع. المشكلة هو انني خصني نرجع حتى للقنيطره. كيفاش تنرجع حتى للقنيطره؟ وخصني دابا المشكلة خصني نرجع اليوم قبل غدا، غير باش نخرج من هاد الجبل هادو خصني نهار ديال الطريق، وخصني الصباح نكون في القنيطره. معاناة والله الا معاناه، ما تخلوناش نجلسوا على خاطرنا، صبروا شوية. واو. غنودعوا هاد البلاصة الزوينة الرائعة، نمشيو بحالنا نشوفوا بلاصة اخرى ان شاء الله جديدة. يا الملك. And love you. الشباب دابا لقيتني عاد وصلت للمحطه ديال تطوان. دابا ال plan شنو عندي؟ خصني نمشي نقطع الورقة من القنيطره، حيت خصني نكون الصباح في القنيطره. علاش غنكون في القنيطره؟ هادشي اللي غادي نقول لكم من بعد علاش وكيفاش. المهم هادشي كامل غتعرفوا معايا. جايبيننا من تطوان من حسن باش نتسناو الحي. انا كنتسنى راه ماشي بوحدي كنتسنى، راه العالم كيتسنى هنايا بالراجل. علاش سمحت في التسافيره ولا ال trip اللي كنت داير مع الدراري صحابي وجيت؟ جينا على ود الحي الجامعي. chambre اللي شدينا هي هذه، واخا سمحنا في التسافيره وسمحنا بزاف ديال اللعيبات صراحة، سافر مع صحابي واللعيبات الا باش نحرروا هذه، وفي الاخر ما حررناهاش الا وبزز. المهم ما علينا. حاجة اخرى هي شنو؟ هو انني ما نعستش من البارح. فين خرجت من تطوان، ملي خرجت من البلاصة اللي كنا فيها في ال trip مازال ما نعست لحد الان. دابا راها فاش كنصور هاد الفيديو دابا راها على حال 3. تخيلوا معايا من 7 البارح حتى 3 اليوم، donc شي على حال 30 ساعة. شنو بغيت نقول لكم هنا، غادي يكون سالا الفيديو ديالنا ولا الرحلة ديالنا. تسناونا في رحله جديدة ولا فيديو جديد. شوف الا كانت عجبكم الفيديو ما تنساوش like، commentaire و abonner وبارطاجيو مع صحابكم. هاد الدراري شوف تعذبت صراحة باش ندير هذا المحتوى، والله الا تعذبت، ضربت تماره وخسرنا الفلوس وبزاف ديال اللعيبات، ولكن c'est je m'en fous. المهم باش تعيشوا معنا اللحظة وتعيشوا معنا الجو. يلا peace and love.